السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في لو نوفو لايف دو كيا. دونك كنعاود نذكركم علاش كنديروا اللايف ديالي دابا. كنديروا اللايف باش نقول لكم بلي دايرين دي سوبر برومو دو فان داني سور توت لا غام اي سورتو تو لو ستوك اي ديسپونيبل. كتشوفوا معايا الشوروم. دونك اون فا فو بريزونتي aujourd'hui 4 موديل. دونك لو نوفو سورينتو. Après notre gamme hybride غادي نقدموا لكم مع سي امين دونك لا كيا نيرو. ابخي لاله ايمان غادي تقدم لكم لا كيا سبورتيج. اي ابخي سي امين غيقدم لكم لا بيكانتو لايف ستايل. كنذكركم باللي اليوم كنديروا معكم هذا اللايف هذا باش نقولوا لكم لي برومو دو فان داني اي سورتو ماشي غير لي برومو اي لا ديسپونيبيليتي. يعني غادي تدوزوا معنا ان شاء الله لا كوموند vous allez être livré immédiatement et toute la gamme est disponible. دونك نخليكم دابا مع سي امين باش يقدم لكم لا نيرو. ميرسي سي طارق، كنشكرك على الترحيب ديالك. مرحبا بكم، رجعنا لكم من جديد باش نقدموا لكم واحد اللايف. معكم امين شرايبي كونسيي كوميرسيال كيا بو سيجور. كيف ما قال لكم سي طارق، حنايا جينا في الانترسيكسيون ديال عبد الرحيم بوعبيد مع طريق جديده. اليوم جيت نقدم لكم واحد لا تكنولوجي تري ديفلوبي افيك ان بري امباتابل، سي لا تكنولوجي دو ليبريد. هاد لا تكنولوجي دو ليبريد جات عندها بزاف ديال الامتيازات. اول حاجه عندك زيرو فينيت، يعني ما كتخلصش الضريبه، عندك موان دو كونسوماسيون، عندك ان كو دونتروتيان رخيص. جينا نقدموا لكم لا كيا نيرو. La Kia Niro, c'est le modèle le plus vendu en Europe, qui utilise les optiques dialo en xénon, des feux jour en LED sous forme de flèches et des phares anti-brouillard. On a la calandre, les كنقولوا لها la calandre Tiger Nose. كيف ما كتشوفوا les lignes ديالها et l'aérodynamisme ديالها اللي كيخليها une voiture hybride بكل معنى المقاييس. Des jantes aluminium 16 pouces اللي كيعطيوك plus de confort et plus d'aérodynamisme et une consommation مزيانه. عندنا هنايا les rétros qui sont rabattables électriquement avec les rappels des signaux en LED. Et كيف ما كتلاحظوا معايا ما نساوش لو كروماج autour de la voiture اللي كيعطيها جماليه اكثر، دي بواني كرومي et des contours chromés ici. Et عندنا لي فيتر سور تانتي اريير. Et bien sûr ما نساوش لاكسي كلي ماي ليبر اللي كيعطيك ان كونفور باش تدخل لا فواتور وتحلها سون كلي. نرجعوا للاريير ديال لا فواتور، كتميز بان انتين روكان اللي كيخليها استيتيكمون زوينه و يكابت ميو لو ريزو ديالها. ان سبويلر اون بلاك بيانو هنايا حتى هو افيك ان ترويزيام فو en stop et des feux arrière en LED. Et كيف ما كتلاحظوا معايا فيها des phares anti-brouillard arrière sous forme de flèche avec des radars de recul et une caméra castrée sous l'essuie-glace. اجيو وما نساوش واحد الحاجه، le volume du coffre اللي parmi les avantages ديال هاد لا voiture كتميز ب 440 litres de coffre avec une roue de secours من التحت original avec la même finition et la même jambe et un cache-bagage. الا bien sûr بغيتو تدرجوا شي حاجه راه كديروه، سينو راه يمكن لكم éliminer كاريمون. et les sièges arrière اللي كيعطيوك مساحه اكثر ils sont rabattables aussi. تفضلوا معايا نشوفوا لابيتاكل ديالها. كيف ما كتشوفوا معايا السياره il est très bien équipé، فيها un écran multimédia 8 pouces اللي فيه la caméra de recul et le radar de recul bien sûr. هذا l'écran multimédia il est adapté au CarPlay Android Auto bien sûr. عندك une climatisation automatique Bison avec la fonction driver only اللي كتسمح لك انك تخدم غير هاد لا بارتي غوش ديال السائق. et bien sûr كيف ما كنشوفوا une boîte automatique 7 rapports double embrayage avec l'option sport. Un frein à main électrique avec option auto hold. Il a qu'une مثلا طالع في شي طلعه ولا une descente, il suffit غير تبرك على auto hold, la voiture il maintient les freins ديالها. Et bien sûr, ما نساوش l'espace d'arrangement et un coudoir central. بالنسبه للفولون ديال السياره, c'est un volant gainé cuir avec des palettes au volant pour une conduite plus sportive. On a des feux automatiques bien sûr, un affichage TFT couleur et bien sûr كيف ما كتشوفوا عندنا l'ajout ديال الباتري et le réservoir ديال l'essence. هاد السياره كتميز عاوتاني بلا فونكسيوناليتي ديال لا ريكونيسونس فوكال avec Bluetooth et bien sûr le volant aussi il est réglable hauteur et profondeur. كيف ما قلت لكم هاد السياره كتميز ما نساوش كتميز une motorisation un bloc moteur de 1 litre 6 148 chevaux. فيها deux moteurs, un moteur électrique هنايا et un moteur hybride. Le moteur électrique il est de 43 chevaux et le moteur thermique de 105 chevaux. En gros c'est une motorisation qui consomme à peu près grand maximum 3 litres par 100 km. Et bien sûr عندك une fois راك غادي une fois les batteries راك يتشارجاو ما كتحتاجوش انكم توقفوا الطوموبيل وتبرونشيوها باش تشارجيو لي باتري. يعني à fur et à mesure نتوما غاديين ولي باتري كيتشارجاو وعندكم une consommation قليله. Et bien sûr كتوفروا فلوس ليسونس والفينيت. جيت نذكركم في الاخر بلو بري ديال هاد لا كيا نيرو بلا بروموسيون ديالها اللي كتبدا ابتداء من 269900 اللي هي 226926 مليون و9900 درهم. كونتاكتي نو ريزيرفي فوتر تيست درايف اي فوني شي نو او شوروم كيا بو سيجور. نخليكم دابا مع ايمان رتولي كي فا فو بريزونتي دوطخ موديل بحال لا كيا سبورتيج. ميرسي.
ميرسي امين. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في ان اوتر لايف جديد ديال كيا. كيف ما متعودين كيا ديما كتجينا بالجديد، ونقدم راسي بعدا ايمان رتولي كونسيير كوميرسيال ديال لا ميزون كيا. واليوم انا معكم باش نقدم لكم سبورتيج اللي جات عندنا اليوم في اون اديسيون سبيسيال اللي هي لا بلاك اديشن. كيف ما كتشوفوا معايا لا بلاك اديشن هي هذه، عندنا هنايا كاينه في لا كولور بلانش اي لي ديسپونيبل في دوطخ كولور، عندنا لو غري فيها، عندنا لو روج، عندنا لو نوار اوسي. دونك مرحبا بكم معنا اليوم، غادي نقدمها لكم. كيف ما كتشوفوا لا فاس افون ديالها عندنا لا كالوندر اون نوار لاكي اللي هي بحال هكا كتعطي اون فيزيبيليتي على لا فواتور اللي كتبينها تري سبورتيف. عندنا اوسي لو لوغو ديال كيا كي اون نوار لاكي اوسي. عندنا لو با د كيس لا ميم شوز حتى هو اون نوار، اي لي فار اونتي برويار حتى هما اون نوار. دونك اجيو تشوفوا معايا دابا كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا لي جونط ديال لا فواتور كي سون اون نوار لاكي حتى هما 17 بوس لا ميم شوز. اي بوي عندنا هنايا لي ريترو كي سون راباتابل اي ريغلابل الكتريكمون. هنا في لا فينيسيون ديالها عندنا لي كروماج اللي داير بلي فيتر ديالها اي لي بار دو توا اون نوار لاكي. كيف كتعرفوا هنايا عندنا هنايا هاد لي فينيسيون، لا فينيسيون نوار هي اللي كتميز بها لا بلاك اديشن. عاود نرجع لكم هنايا عندنا لي فيتر كي سون سور تانتي. اي في لاريير ديال لا فواتور كيف ما كتشوفوا عندنا لو لوغو ديال لا بلاك اديشن اللي الي اون 3 دي. عندنا هنايا لا كاميرا دو ريكول et les radars de recul. Et aussi, chez Haja les katmiz, il y a les doubles sorties d'échappement qui binent que la voiture elle est très sportive, esthétique. Ajoute chauffe معايا le coffre. Le coffre ديال le sportage, il est très spacieux كيف ما كتشوفوا معايا qui 480 litres, 480 litres et فيه même la jante de secours حتى هي بحال les jantes الاصليين اللي في la voiture حتى هما كحلين و elle est complète 17 pouces. وإلا بغيتو كاع تستافدوا من الكوفر اكثر ويكون بلو سباسيو لي سياج ils sont rabattables. دونك تفضلوا معايا هنايا نعاودوا نشوفوا لا فواتور كامله. كيف كتشوفوا هنايا عندي لي لونتين روكان. غادي تكتشفوا معايا دابا السياره من الداخل ديالها. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندي لي 4 فيتر الكتريك، لي ريتروفيزور ريغلابل اي راباتابل الكتريكمون. وعندنا هنايا كوندامناسيون دي بورت. كيف ما كتشوفوا هذه كتصلح اللي عنده دراري صغار مثلا يقدر يسد بها لا فواتور، ولا اون فوا كبوز اكسيليري راه كتسد بوحديتها. هنايا عندي اون فونكسيون اللي ما غتبانش لكم اللي هي اوتو هولد. اوتو هولد هي فاش كتكونوا واقفين في ان فو روج كتسكت لا فواتور بوحديتها، اون فوا بوز اكسيليري راه كتزيد اون اوتر فوا. دونك هنا عندي لو فولون ملتي فونكسيون اون كوير. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا لا فينيسيون ديالو الي دو تري بون كاليتي. وفيه هنا هاد لي سور بيكور. هنا عندي منين تقدروا تجاوبوا في التليفون ديالكم ولا تقطعوه، عندي هنايا لي ريغولاتور دو فيتيس ديال لا فواتور اون بلوس دو اريحيه اكثر في الطريق طويله. دونك هنا عندي لو طابلو دو بور ديال لا فواتور اللي فيه كاع المعلومات المتعلقه بالسياره ديالكم. وهنايا كتقدروا تحكموا فيه غير من هاد لي دو توش. هنايا نجيو تشوفوا معايا ليكرون تاكتيل حتى هو ديال لا فواتور اللي كتقدر تافيشا فيه لا كاميرا دو ريكول باش لو ستاسيونمون ديالكم يكون بلوي فلويد. هنا كيف ما تشوفوا معايا عندي كاع داكشي اللي غتحتاجو في السياره، التليفون، لا راديو، جي بي اس. il est compatible هاد ليكرون افيك سيستيم اندرويد اي كاربلاي، ابل كاربلاي. الناس اللي عندهم تليفونات سامسونج ولا اللي عندهم الايفون بزوج il est compatible معاهم. تقدروا تانستاليو ميم لي زابليكاسيون ديالكم باش تشوفوا الا كان خاصكم جي بي اس ولا شي حاجه. دونك هنايا عندي بلوس ديسباس ديال لي رونجمون. هذا الاول. هنايا البورت غوبلي، وهنايا عندي لا كودوار سنترال ديال لا فواتور حتى هي اللي تري سباسيو. دونك وبي كاينه لا كليم سيمي اوتوماتيك ديال السياره. كيف ما تشوفوا معايا هنايا كاين le porte-lunettes. Le porte-lunettes, on a fait dérouler les lunettes ديالكم. Et puis كاين aussi la boîte à gants ديال السياره اللي تقدروا ديروا فيها الورقات ديالكم. لا فينيسيون ديال هاد لا بلاك اديشن سبورتيج اللي تري بون كاليتي. كما كتشوفوا معايا هنايا ما كاينش داكشي ديال البلاستيك اي تو، سي اون تري بون كاليتي ديالها. اللي تشوفوا معايا السياره من لاغيير ديالها باش تعرفوا كو ايلي تري سباسيو. كما تشوفوا معايا هنايا سي لاغيير ديال لا فواتور. كاين ميم لا كليم à l'arrière et كاين aussi la coudoir centrale arrière avec deux portes gobelets. بالنسبه للناس اللي كيستفسروا على ود الثمن ديال سبورتيج اون بوطا فيتيس مانويل اللي ابارتيغ دو 249,900 اللي هي 249,900. واللي باغي لا فينيسيون بلاك اديشن كيكون ان بتي سوبليمون اللي يقدر يجي عندنا هنا شوروم ويكتشف الثمن ديالو. سينون يجي يدير اون سيمولاسيون دو كريدي. عندنا لو كريدي غراتوي que ça soit pour les particuliers ou là pour les sociétés. كاينه la possibilité de faire le test drive bien sûr et في كاع les modèles اللي disponibles et aussi la possibilité de faire la reprise. شي حاجه اللي مزيانه عندنا هنايا في كيا و تري رابيد باش نديروها. دابا غادي نخليكم نخلي لا بارول ديالي لامين باش يقدم لكم لا بيكونتو لايف ستايل. سي امين تفضل. Merci Iman, كنشكرك pour ta présentation. Alors d'abord غنقدم لكم ان برودوي اللي دار ان تري غران سوكسي. البدايات ديالو بدات في 2004 واللي كاع المغاربه كيعرفوه وكيحبوه. جانا دابا بلا 3e جينيراسيون ديالو اللي هي لا كيا بيكانتو. هذه لا كيا بيكانتو لايف ستايل سي اون فينيسيون ليميتي اللي كتجينا بان سور بلوس ديال البيتا
هنايا soit il est personnalisable soit bleu noir ou la bleu blanc ou la bleu rouge pardon واللي كيجي marié بلي كوك دي rétroviseurs وبلي sorties des phares anti brouillard كيف ما كتلاحظوا معايا عندك هنايا double phare anti brouillard avec des feux de jour هنايا et les optiques qui sont bien sûr automatiques يعني كيشعلوا في الليل بوحدهم وفي النهار كيطفاو بوحدهم كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا دي جونط الومنيوم 14 بوس اللي كيجيونا اون فينيسيون سيلفر ليتيكيت لايف ستايل اللي كتعطيها جماليه اي كتكون ديفيرونت على لي زوتر فينيسيون لي ريترو كي سون راباتابل مانويلمون بيان سور كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا على لاغيير عندنا لي رادار دو ريكول لا كاميرا دو ريكول اللي كاينه هنا اي لي فار انتي برويار اي la surprise c'est le coffre. Le coffre fait deux niveaux. Fait premier niveau هنايا il a بيديروا les sièges arrière rabattables كيعطيكم un plancher بحال هكا et le deuxième niveau اللي كيعطيكم plus d'espace. Et la roue de secours bien sûr اللي كاينه لتحت. دابا تفضلوا معايا الانتيريور ديالها هذه كيف ما قلت لكم سي لا فينيسيون سور ايكيبي اي فاش كنقولوا سور ايكيبي عندك لي 4 فيتر الكتريك بيان سور عندك لي كوموند او فولون عندك لي ميروار كي سون ريغلابل الكتريكمون عندك اسيدي ان écran tactile كبير de 8 pouces هنايا qui est tactile fait la caméra de recul GPS intégré sans wifi et bien sûr la caméra de recul elle a une climatisation pardon manuelle un port USB pour mirror link et un prise 12 volts et bien sûr هنايا عندنا des portes gobelets اللي تقدر تحيدهم بحال هكا اللي كيعطوك plus d'espace et bien sûr une boîte automatique robotisée et كيف ما كتلاحظوا معايا des commandes au vol. Le prix de ce véhicule, il est en promotion. Il est disponible dans les couleurs, soit le rouge, soit le blanc, soit le noir, soit le gris. Il est en boîte à vitesse automatique. كتبدا من 129,900 en boîte automatique. كنعاودها 129,900 boîte automatique et boîte manuelle 114,900. 11 مليون و4,900 درهم. دونك اتصلوا بنا، التحقوا بنا، التحقوا بالشوروم اللي قريب لكم. حنا اون في كيبو سيجور. Donc جيو سولوا على الفيكول نديروا لكم une simulation de crédit et l'offre c'est le crédit gratuit bien sûr. ما نساوش il est disponible en crédit gratuit. دابا غندوز لكم لا بارول سي طارق باش بريزونتي لكم واحد لو موديل اللي فريد من نوعه حتى هو سي لو نوفو موديل شي كيا. ميرسي سي امين كنتمناو بلي لي زيكسبليكاسيون اللي عطاتكم ليكيب عجباتكم وعطاوكم كاع لي زيليمون نيسيسير باش تعرفوا على لي موديل ديالنا. ماتنون الا احتاجيتوا اي حاجه الفو نوز اكرير نجاوبكم سور بلاص سينون تقدروا تعيطوا لنا في 08 02 04 04 04 باش نجاوبكم على جميع التساؤلات ديالكم. ودابا راه كتفاعلوا معنا كاع لي كيسيون ديالكم حنايا راه غادي نجاوبوا عليهم وكاينين دي بيرسون كي فون فوز ابلي كاريمون بور افوار باش يعطيكم لي زانفورماسيون نيسيسير. دونك دابا غادي نقدم لكم سورينتو سي لو نوفو سورينتو 2021 سي لو نوفو موديل. هذا لو نوفو سورينتو الا جيت نعاود لكم ونشرح لكم جميع لي زوبسيون اللي فيه خصني لايف بوحدو. دونك انا غادي نحاول غير نعطيكم الخلاصه ديال لي زيكيبمون اللي كاين في سورينتو. دونك كيف كتشوفوا سي لو نوفو كالوندر اللي كتشوفوا هنايا سي لا نوفيل سيناتور دو كيا افيك لي زوبتيك فول ليد اي هاد لا سيناتور لومينوز اللي كاينه هنايا. كتشوفوا اون با كاينين هادو لي سورتي دايراسيون اللي كيعطيوها واحد لاسبي اغريسيف اي اوسي لي فو اونتي برويا اللي حتى هما اون ليد. الان نقدم لكم السياره عن بعد باش تشوفوا لا فينيسيون اي لا كاليتي دو لا فينيسيون اكستيريور سادير باش كتشوفوا في هذا الموديل هذا لي جونت 18 بوس كاين من فينيسيون اكثر منها كاين فيها دي جونت 19 بوس. كتشوفوا هنايا لي فيتر لي ريتروفيزور راباتابل افيك بيان سور لي سينيو فينيسيون بيان سور كتشوفوها سي فينيسيون دو لوكس افيك لي بار دو توا اون الومنيوم. عندكم لو تور ديال لي فيتر اون كرومي aussi عندكم لي فيتر اريير كي سون سورتانتي اللي كيعطي واحد الجماليه للكروماج حيت هنايا الي فونسي لو كروماج كيبان احسن الا كان لو موديل فونسي. دونك كتشوفوا هنايا الي كرومي لو فوالا عندكم بيان سور لاكسي مان ليبر c'est-à-dire que vous n'avez pas besoin de la clé pour accéder à la voiture. كتوركوا غير على هذا البوطون كاين لا كلي في الجيب ديالكم ابري كتورك كتسد وكتورك باش تحل à distance. Et aussi il y a le démarrage à distance يعني vous pouvez démarrer la voiture وكتخدم لا كليم الا كانت الصهد مثلا كتخدم لا كليم باش فاش كتدخلوا للسياره ديالكم كتلقاوها زعما الجو فيها مناسب باش تقدروا تمشاو. دونك كتشوفوا الحجم ديالها تبارك الله كيفاش داير. علاش الحجم ديالها كبير؟ باسكو سي ان فيكول اللي فيه 7 بلاص وي اللي فيه 7 بلاص. دونك افون دو قبل ما نوريكم الداخل غادي نقول لكم بلي كاينين لي فو ليد اريير حتى هما. كاين هذا اللوغو ديال سورينتو اللي اون 3 دي فيه الرادار دو ستاسيونمون افون اي اريير افيك الكاميرا اي هذوك لي كروماج اون با. دونك كتشوفوا لو كوفر تبارك الله قداش. دونك سي ان غران كوفر بارابور ا سا كاتيجوري سي اللي كاين الحجم ديالو 616 لتر اي بيان سور لي 7 بلاص facilement vous pouvez utiliser les places arrière وكيبقى عندكم carrément un espace que vous pouvez utiliser avec un espace de rangement. هنا راه درنا هذه سي لو كاش باجاج تقدروا تحيدوه تستعملوه سينون باش ما يبقاش انكومبري لو كوفر كتخليه هنايا. وهذا الاسباس اللي كاين هنايا راه كله تقدروا تستعملوه. ايضا اللي مهم هو ان لو بنو دو سيكور سي ان فري بنو
اللي هو avec jante اللي فيه نفس les caractéristiques de la jante à l'extérieur. Voilà. Et même si vous voulez prolonger le coffre, vous voulez utiliser plus d'espace, c'est très simple. ما غاديش تحتاجوا تدخلوا لداخل باش تنزلوا les places arrière. Donc il suffit juste de كتشدوا le bouton comme ça, كتوركوا على le bouton aussi comme ça, et vous avez l'espace intérieur qui est immense. إلا كان عندكم un déménagement, ولا كان عندكم un événement اللي غتحتاجوا beaucoup d'espace. الآن غادي نوريكم la finition à l'intérieur. C'est une finition de haute qualité, c'est vraiment du haut de gamme. Alors, vous avez plusieurs options ici, je ne peux pas vous expliquer les options parce que vraiment il y a des centaines d'options. Pour la finition, le bois, la qualité et c'est un produit vraiment premium. Finition cuir au volant, la climatisation Bison tactile que vous pouvez utiliser à distance qui vient automatiquement le véhicule. Et vous avez aussi l'écran 8 pouces, les Android, et iPhone, tous les smartphones qui fonctionnent automatiquement. Le modèle est Design Plus fait plusieurs options en plus à la design. Donc, fait un démarrage main libre et aussi qu'il y a la molette de levier de vitesse. Mais après, c'est le levier de vitesse normal ou la molette donc qui est facile d'utilisation. Comme le auto hold, la voiture et aussi vous avez la caméra. La caméra, vous pouvez activer la caméra ou يعني كتوركوا غير على هذا البوطون هذا الكاميرا ديال لاريير كتخدم واخا ما دايرينش مارش اريير باش تشوفوا لو فلو اللي كاين في برا اي مورا لا فواتور. ايضا كاين لو فران مان الكتريك. عندك هنايا سي ان فران هذا لو فران ديال الا كنتي فريناج اوتوماتيك اي فريناج الا كنتي في شي نزله. اي اوسي فيها الا بغيتي تشارجي التليفون سون فيل كتحط التليفون ديالك اي كيتشارجا سون اوتيليزي دو فيل. فوالا كتحط التليفون ديالك غير هنا اي il se charge. Donc, il y a les palettes flux volant, finition cuir au volant, commande au volant pour toute la panoplie des options. Donc, et l'écran, c'est un écran multimédia aussi. Donc, les palettes, donc c'est un confort en plus. Donc, ما تستعملوش كاع رجليكم غادي تقدروا تزيدوا في السياره ولا تنقصوا من السرعه غير باش تستعمل غير بيديكم. Donc, كيف كتشوفوا هذا الموديل هذا c'est un modèle qui est excellent, qui est parfait. الناس اللي كيشوفوه كاملين كيقولوا زعما بلي سي ان موديل اون رupture avec l'ancien modèle. هادشي كامل هاد لي زوبسيون اللي كنقولوا لكم كاملين une mensualité ديال 2899 dirhams par mois. Donc et aussi avec un crédit gratuit. Et le crédit gratuit, ماشي un crédit gratuit avec غير 50% ou 60%, c'est pour toutes les bourses. يعني اللي عنده غير 30% ou 40%, il peut avoir un crédit gratuit. نذكركم pour le crédit, pour les particuliers et pour les salariés, l'ORECAT ساهلين pour le crédit, donc attestation de travail, attestation de salaire, les 3 derniers bulletins de paie, ورقه ديال الماء ديال الضوء ولا ديال التليفون فيكس et spécimen de chèque, aussi copie ديال السيان. وهذا الموديل هذا راه il est disponible comme tous les modèles اللي قدموا لكم الزملاء ديالي. Donc la disponibilité كاينه, le crédit gratuit كاين et le crédit gratuit كاين. Il y a même donc un petit donc un package pour les professionnels. Donc il y a même Kia LLD que les professionnels peuvent utiliser. Donc, ودخلنا dernièrement, puisque quand طلب كثير على la version 4x4, دخلنا la version 4x4 aussi avec plusieurs options en plus. Donc, الآن كاين Sorento en 2x4 et en 4x4. Donc, vous pouvez avoir donc les deux modèles selon vos besoins. Donc, la disponibilité كنعاود نأكد بلي موجودة على les modèles ديالنا كاملين. وأيضا le crédit est gratuit. فهاد لا mensualité اللي عطيتكم ديال 2899 درهم راه سي ان كريدي غراتوي. وكريدي غراتوي لي كريدي غراتوي اللي دايرين كاملين ماشي غير في 50% ولا في 60%. كنأكد لكم باللي كاين ان فري كريدي غراتوي غير في 30% او 40%. دونك انا كنقدم لكم دابا لي موديل ديالنا كاملين في لو شوروم ديالنا بو سيجور اللي كاين في طريق جديده. كنتمنى اننا كنا في المستوى وحاولنا نوصلوا لكم جميع لي زوبسيون ونسهلوا عليكم الامور. تقدروا تواصلوا معنا فيا لا باج ديالنا فيسبوك, تقدروا تواصلوا معنا ايضا عندنا بليزيور عندنا ان سيت ديالنا اللي فيه ان USB, vous pouvez appeler pour avoir un rendez-vous. et aussi ناكد لكم باللي الان كاين واحد العرض ديال ليكسبيرتيز غراتويت. يعني اللي عندكم شي سياره قديمه غادي تجيبها غنديروا لك ليكسبيرتيز غراتويت افيك ان دوكيومون اللي كتاخذ فيه المعلومات كامله على السياره ديالك افيك اون اوفر سبيسيال. يعني الا كنتي غادي تاخذ من عندنا واحد السياره كنعطيك واحد الثمن مزيان باش ريكوبيريو السياره اللي عندك. يعني غتجيب سياره قديمه وغادي تخرج بسياره جديده من عندنا كيا. جيسبر كو جيتي بريف, جيسبر كو وصلت لكم كاع داكشي اللي محتاجين تعرفوه. وكنتمنى لكم التوفيق وشكرا بزاف على المتابعه ديالكم. على بروشين.